Le lazy cake ولا الكاطو تاع الفنيانين هو gâteau sans cuisson اللي معروف من زمان، ومن طبعي تعرفوني نبغي ننفض الغبرة على الوصفات القدام ونعاود نفكركم بهم. Alors تبعوني اليوم نعلمكم شوية فنيين. الحاجة الاولى، نجيب البسكوي من نوع petit beurre، متوفر في كاع الماركات وبالسومه اللي تبغوها. نكسرها طريفات باينين في ماعون واسع ونحطه à part. نجيب الكاكاو ونغربله باش الكواور اللي فيه ينحلوا. Bon، عاونوا روحكم بالمغرف اذا كانوا الكويرات قاصحين. نجيب تاني sucre glace ونفوته في الصفايه ونسم بشوية تاع la vanille en poudre. نخلط المكونات الناشفه ونزيد عليهم الحليب غير بشوية هكذا باش نقدر ندمجهم مليح مع بعضهم ويعطوني مزيج lisse ورطب وبلا كويرات. ماذا بيكم ما تزيدوش الحليب ضربه واحدة باش ما تنغبنوش. وكي كلشي يتخلط مليح، نجيب فيجيكاو جوتيلا من الوجدان بطعم البندق، واللي هو فيجيكاو من النوعية الرفيعة من فئة 100 غرام، باش نحطه في la sauce نتاعي. هنا ديت 3 قوابس نكسرهم في الكاسرونه ونديها تذوب على نار متوسطه فوق الغاز. وهنايا la sauce نتاعي وجدت، راهي lisse ومتجانسه مليح. نزيد لها غير الزبدة باش تعطيها بنه brillance وقوام مليح. هاد la sauce تقدروا ديروا بها بزاف عفايس، glaçage في les glaces، في les crêpes، les desserts، نتوما وما بغيتو. والمقادير غادي تلقاوهم بالتفصيل تحت la vidéo. وفي هذا الوقت كنتو شفتوني كي لميت ال biscuit ب la sauce واحتفظت بشوية للوجه، وهذا هو الكاطو نتاعنا: شوية sauce chocolat مع شوية بسكوي، بصح بزاف البنه و la gourmandise وبزاف السهولة في التوجد. فرشت moule à cake بال papier cuisson، فرغت فيه الخليط اللي خدمناه، وكي تكونوا تفرغوا فيه طبزوه مليح بظهر المغرف باش ما يبقاش الفراغات ويجيكم compact. فرغت شوية تاع la sauce اللي كنت احتفظت بها من قبل فوق الوجه تاع الكاطو، وباش نستيكي الكاطو نتاعي ونكاسي شوية في الالوان، نجيب la pâte à tartiner غوتيلا blanche الغنية بالبندق وندير بها زيكزاك يزين شوية الحالة. نغطي le lazy cake بالبلاستيك الغذائي ونخليه مده 2 سوايع في الفريجيدير باش يتماسك على بعضه ونقدروا نقطعوه طريفات قبل التقديم. زوقت بنص حبه بندق فوق كل طرف. هي بصح درنا مع بعض الكاطو تاع الفنيانين، بصح نتوما وانا فنيانين بالطبع والشان وكل شي نديروه كيما الشاطرين. À la prochaine.